الحسين يريد أن يدفن أخي الحسن مع رسول الله، والله إن دفن معه ليذهبن فخر أبيك وصاحبه إلى يوم القيامة. وما أصنع يا مروان؟ الحقي به وامنعيه من أن يدفنه مع رسول الله. حسنا يا مروان، علينا بجيشنا بسرعة. حسنا. مصيبتاه وأخاه ومصيبتاه. اسمع يا حسين، والله لا يدفن الحسن هنا أبدا أو تقطع رقبتي هذه. فأجابها محمد بن الحنفية: يا عائشة، يوما على جمل ويوما على بغل، فما تملكين الأرض عداوة لبني هاشم. يا ذا الهول، أيتكلم محمد بن الحنفية وأبناء الفواطم لا يتكلمون؟ فأجابها الإمام الحسين: كيف تبعدين أخي محمد من الفواطم؟ فوالله لقد ولدته 3 من الفواطم، فاطمة بنت عمران، وفاطمة بنت أسد، وفاطمة بنت زائد. اسمعوني، نحنكم من هنا واذهبوا، إنكم قوم خصمون. يا قوم، اضربوا نعش الحسن بالسهام. ولما رأى أبي الفضل سل سيفه فاعترضه الحسين. الله أكبر. لا يا أخي عباس، اخمد سيفك، فإن لسيفك يوما في كربلاء. الله الله، لا تضيعوا وصية أخي الحسن، فقد أمرني أن لا أخاصم فيه أحد، فإن أنا منعت من دفنه مع جدي أعدل به إلى البقيع. لبيك يا سيدي. وإماما. وهنا توجه الإمام الحسين عليه السلام بنعش الإمام الحسن إلى أرض البقيع. وإماما.